الناس اللي ساكنة في فرنسا، حذاري تجربوا هذه، حذاري هذه تقدروا تدخلوا على جالها للحبس، تدو 5 سنين. Donc هذا الناس اللي يسوقوا السيارة هنا في فرنسا. شوفوا، هذا شرا ورقة في البواطه هذه مع ال télécommande تاعها باش يغطي la plaque d'immatriculation. علاش؟ لانهم السيارات يتفلاشاو ب la plaque d'immatriculation تاعهم ويتلحقك l'amende للدار. راكم تشوفوا هذا هنايا، هادو زوج ورقات تلصقهم فيهم مغناطيس، يلصقوا في la plaque d'immatriculation، ونتايا ولا نتيا ب la télécommande تقدري تنحيها. كو يلصق هذوك الورق، ولو كان زعما يفلاشيوه ما يبان والو. وهذوك الورق لو كان زعما يحبسوه la police، même في la voie rapide ولا l'autoroute، ب télécommande ينحيهم، يروحوا يتبحروا هذوك. والمادة هاي ليك L 317-2 code de la route، يعني قانون المرور فرنسا، فيها 5 سنوات حبس وفيها une amende كيما قلت لكم 3750 اورو. وكان على بالي بلي الناس اللي عندهم سيارة كرههم les amendes، بصح الله غالب ممنوع. تهلاو في روحكم وسلام.